أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. طبعا عارفين السعال والبلغم طبعا بيعوق التنفس، وبيعاني منه الكثير من الأطفال والكبار، وبيكون سبب معاناة الكثير، وبيؤدي إلى ضعف عضلة القلب كمان لو استمر لفترات طويلة، وبيمنع النوم، وبيكون في نوع من الغثيان. النهارده معانا الفيولين باء شراب، وفي منه الفيولين طبعا عادي. النهارده الفيولين باء شراب او به شراب مذيب للبلغم ومهدئ للسعال. في رحلتنا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع الفيولين شراب مذيب للبلغم ومهدئ للسعال، وهو واحد من الادويه اللي بتعالج التهاب الفم والحلق، وبيقوم بطرد البلغم، وهو كمان من مضادات البكتيريا، وبيزيل تقلصات عضلات الجهاز التنفسي. كمان بيعمل على التقليل من اعراض مرض التهاب الشعب الهوائيه. والنهارده ببرنامج روشيتا هنتناول طبعا بالتفصيل ما بين دواء الاستخدام ومنع الاستخدام والاثار الجانبيه مع الفيولين بشراب، وفي منه عادي كمان. طبعا الفيولين هو مذيب للبلغم ومهدئ للسعال. طبعا في رحلتنا النهارده مع الفيولين شراب ما بين انواع الاستعمال والاثار الجانبيه. هذا دواء من دواء استخدامه بيساعد الفيولين شراب على السعال وطرد البلغم الشديد. كمان بيعمل على معالجة التهاب الحلق والفم، وخصوصا الأمراض اللي بتصيب الجهاز التنفسي. كمان بيعمل على القضاء على الفيروسات البكتيريا اللي بتصيب الجسم بسبب نزلات البرد أو الإنفلونزا. الفيولين شراب بيفيد في معالجة التهاب الشعب الهوائية، وبيخفف السعال. كمان اقتصادات ضع عضلات الجهاز التنفسي حددها الطبيب، لكن الجرعة الاعتيادية للشخص اللي عبارة عن جدا الأطفال طبعا من فوق 4 سنوات طبعا تكون 5 مللي 3 مرات سنويا يوميا. في اثار جانبيه، اقول لك في اثار جانبيه. الاثار الجانبيه للفيولين بشراب طبعا ممكن قد يشعر الناس المستخدمين هذا الدواء بغثيان ورغبه قويه في التقيؤ، والشعور بالم في البطن مع اسهال، وقد تستمر الاعراض الجانبيه لبعض الوقت، ولكن إذا زادت مهم جدا استشارة الطبيب أو التوقف عن طبعا تناول الدواء. الاحتياطات والموانع استخدام شراب الفيولين باء وعادي. لا يجب استخدام هذا الدواء لفترة تزيد عن 7 أيام متتالية دون الرجوع للطبيب. لا يجب زيادة تناول الدواء عن 4 أسابيع. لا تقوم بتجاوز الجرعة اللي بيصفها الطبيب. يعني لو وصف 3 مرات خلاص 5 مللي ما فيش مشكلة، ما زودش. إذا كان لدى الشخص أي نوع من الحساسية اتجاه مكونات الدواء ما ينفعش تناوله طبعا بعد انتهاء الأعراض فترة من الأعراض الجانبية، أو استمرت الأعراض الجانبية لم تنتهي استشارة الطبيب أو الصيدلي. طبعا يفضل عدم استخدامه لمرضى الكبد، وطبعا مرضى الكلى، واللي عندهم ارتفاع ضغط دم مرتفع أو السكري. سعر الفيولين شراب طبعا 15 جنيه ونص. طبعا النهارده في رحلتنا مع الفيولين شراب مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه استشاره الطبيب او الصيدلي قبل استخدام الدواء. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه، لكم منا كل التحيه.